IQ, it's a killer, man. And I make sure my students assess intelligence with everything they do, and it always ends up being a major predictor of things that you wouldn't even expect, like disgust sensitivity, for example. So your disgust sensitivity is higher if you have a lower IQ. هلو صافو شويه جيسبر راكم ملاح. اليوم غادي نهضروا على موضوع تاع نسبة الذكاء IQ اللي هو من اكثر المواضيع اللي بزاف الناس ماشي فاهمينها بطريقه صحيحه ولا عندهم حتى مفاهيم خاطئه بالنسبه له. الموضوع هذا تاع IQ مرتبط بالموضوع تاع اللي هضرت عليه في العدد اللي فات اللي هو تاع الشخصيه، وهضرنا على التست تاع البيك 5 اللي يحصر الصفات تاع الشخصيه تاع الانسان في 5 ابعاد. واحده من هذه الابعاد ولا واحده من هذه الصفات اللي هو قلت سموها openness، والذكاء كصفة شخصية تدخل في هذه الصفة الكبيرة اللي يسموها openness، ولا هذا البعد اللي يسموه openness. وهذه الصفة تاع الذكاء intelligence دروك العلماء كيبوا يتعاملوا معها يعني بطريقة علمية. اللي يقولون الحاجة الأولى يقولهم يقيسوها كما كان معيار يقيسوا به الصفة تاع الشخصية كاع الآخرين، يقولهم معيار يقيسوا به الذكاء بحد ذاته يليق we have to be able to measure it. تمانا كي نهضروا على معيار تاع the measure تاع intelligence، الناس دائما كاينه واحد الحاجه دائما يقولوا الناس يقولوها، مش العلماء نهضروا على الناس بصفه عامه، يقولوا بتاع الذكاء ماشي حاجه تنقاس، الذكاء يعني متنوع، يعني كاين انواع مختلفه من الذكاء. كنت نهضر لهم على IQ وتقول لهم IQ هو it's a measure of intelligence، وبعد دائما يروحوا للمثال تاع يقول لك مثلا كاين emotional intelligence، تما دائما ينقصوا من القيمه تاع IQ as a measure of intelligence ويطلعوا من القيمة تاع emotional intelligence. تما هنا دروك غادي نهضر في هذا العدد، غادي نهضر على the validity of the IQ concept، IQ as concept ولا as a measure، و validity تاني تاع emotional intelligence، ونقارنوا ما بيناتهم باش نعرفوا يعني اسكو هذه الهضره اللي دائما تنقال. انا متاكد بلي كاع الناس اللي دخلوا في الموضوع هذا تاع الذكاء سمعوا بهذه وجهه نظر اللي قلتها دروك. تما حاجه الاولى حنا دروك انا نهضروا نقولوا IQ emotional intelligence social intelligence ولا كيما هكا، هادو كاع شاهما هادو they are theories، تما ماشي حاجه يعني ملموسه وانما تفسير. تما انت غادي تصنع كونسيبت، هذا الكونسيبت غادي يكون ابستري، نقولوا بلي كاينه حاجه اسمها الذكاء، نقولوا بلي كاينه حاجه اسمها emotional intelligence. كي تقول بلي هاد المفاهيم they are real زعما they exist كاينين منهم ولا ما كاينش منهم، ماشي هي نفس الطريقه شغل راك تقول هل كاين ذره ولا ما كانش، ولا هل كاين فيروس ولا ما كانش. هادو ماشي كونسيبت ابستري، بصح كي نتعاملوا معاهم تما يليق نصنعوا اتس كونستراكت، تما نصنعوا مفهوم، ومن بعد باش يكون هذا المفهوم يكون علمي نروحوا نشوفوه لا كاين ولا ما كانش. كي نعرفوا لا كاين ولا ما كانش يليق التيوري هذه يليق نشوفوها لا تطبق في الواقع. وافضل طريقه باش تشوف تيوري لا راه تطبق في الواقع ولا ما تطبقش هي باش تشوف the predictive power of it. تما كي تبغي تعرف لا التيوري تاعك كاينه منها ولا ما كانش، الا النظريه تاعك تخليك تتنبأ بامور معينه، هذه اسمها predictive power ولا predictive validity. وهذه اسمى طريقه باش تعرف بها النظريه تاعك قويه ولا لا. اذا كانت عندك نظريه والنظريه تاعك هذه تخليك تتنبأ بامور معينه معناتها النظريه تاعك راهي فاليد. ولا كان النظريه تاعك ما تخليكش تتنبأ تما النظريه تاعك راهي سواء ناقصه سواء ما راهيش فاليد. تما الحاجه الاولى اللي غادي نهضروا عليها هي غادي نشوفوا التعريفات واش نقصدوا بالاي كيو، تعريف شغل the technical definition تاع IQ. وحاجه زوج غادي نشوفوا emotional intelligence، خاطر على جال هذه اللي انا نعتبرها مغالطه تاع emotional intelligence اللي راني نهضر على الموضوع هذا. ثم غادي نهضروا على IQ، غادي نهضر شويه ثاني على emotional intelligence. One of the things I have to tell you about IQ research is that if you don't buy IQ research, you might as well throw away all the rest of psychology. And the reason for that is that the psychologists, first of all, who developed intelligence testing were among the early psychologists who instantiated the statistical techniques that all psychologists use to verify and test all of their hypotheses. So you end up throwing the baby out with the bathwater. And the IQ people have defined intelligence in a more stringent and accurate way
then we've been able to define almost any other psychological construct. And so if you toss out the one that's most well-defined, then you're kind of stuck with the problem of what are you going to do with all the ones that you have left over that are nowhere near as well-defined or as well-measured, or whose predictive validity is much less and has been demonstrated with much less vigor and clarity. اوكي، الحاجه الاولى تاع كي نبغوا نديروا مفهوم معين اللي نفهموا على تعريف، يعني واش رانا نقصدوا بانتيليجنس، خاطرش كيما قلت مادام هي ان ابستراكت كونسيبت تما قادر ما نتفاهموش على التعريفات، تما يلقن على الاقل نحصروا تعريف في صوالح معينه. مثلا قادر نعرفوا intelligence as the ability of adaptation، بصح هنا يكون نعرفوها كيما هكا قادر نطيحوا في مشكل، خاطرش كون نطبقوا هذا التعريف على كاع الكائنات، يعني ماشي غير الانسان، كائنات كاع الاخرين، على حسب التعريف تاعنا تاني تاع adaptation قادر نلقوا باللي humans are not the most intelligent species. تما هنايا تبقى غادي ديجا نفهموا على حاجه، انا نهضروا intelligence بالنسبه للهيومن، what is human intelligence. هنا ديجا رانا حصرنا التعريف هذا بقدر معين. كي نشوفوا human intelligence واش هما الصفات اللي غادي يكونوا عند هذاك الانسان باش الناس غادي يعتبروه يقولوا هذا انسان is intelligent. الصفات قادرين نحصرهم في هادو اللي غادي نقولهم دروك. هذه it's technical definition تاع intelligence. يقولك intelligence can be defined as a general mental ability، يعني هي قدرات عقليه عامه for reasoning, problem solving and learning. كما هادو ثلاثه قدرات ديجا غادي اغلبيه تاع الناس غادي يقدروا يتفاهموا عليهم بلي هما يحدوا الى قدر ما what is intelligence. Because of its general nature, intelligence integrates cognitive functions، يعني intelligence هي حاجة متعلقة بقدرات معرفية such as perception, attention, memory, language or planning. تما هنايا كي نبغوا نديروا a measure تاع هاد القدرات اللي قعدنا اختبار ينجم يقيس بأقصى درجة ممكنة هاد القدرات، ومن بعد النتيجة اللي نتحصلوا عليها بناء على المعايير هادو اللي حددناهم حنايا نروحوا نشوفوا if they are valid or not، نروحوا نشوفوا ال predictive power تاعهم. كي نجيو نشوفوا predictive power تاع IQ test results فاش غادي نشوفوها؟ مثلا غادي نفترضوا باللي الناس اللي غادي ينجحوا socio economically هادو غادي يكونوا probably more intelligent than الناس اللي غادي يفشلوا مثلا، يعني بصفه عامه ماشي كاع الناس، بصفه عامه، خاطر هاد الصوالح فيهم متغيرات بزاف، يعني النجاح تاع socio economical في بزاف متغيرات ديجا اللي غيكون في meritocratic society، يعني في بيئه اللي تنتقي الناس على حسب القدرات تاعهم على حسب الكفاءات تاعهم، تما هذه ديجا حاجه اللي تكون شرط. وكاين متغيرات بزاف داخلين في النجاح، تما هنايا كي نبغوا نشوفوا the predictive power نشوفوا شحال نسبه المتغيرات اللي غادي يتنبأ بهم، مثلا شحال 5% من المتغيرات، 10%، 20%. كي نشوفوا في ال IQ test results في هذا الجانب تاع socio economical success في meritocratic societies اللي تنتقي الناس على حسب الكفاءات، يعني ماشي طالعين بالمعرفه ولا صوالح كيما هاك، غادي نلقوا باللي IQ scores يتنبؤوا ب 20% من variables تاع socio economical success. 20% هي اكبر نسبه تاع تنبؤ مدهنا التست في السايكولوجي كاع كيما دارت ولا في السوسيولوجي كاع كيما دارت. 20% نسبه كبيره بزاف. They're diverse tests, and what you do is you put them together to get a score that people usually call an IQ score. So it's a pretty good measure of general cognitive ability. So general cognitive ability is important because it's the best predictor of societally important things like educational outcome and occupational status by far than anything else we have. General ability itself is not the only aspect of intelligence, but it turns out to be the most predictive of academic success, job success, and life success in general. That's why most intelligence researchers focus on it, and it's estimated by IQ tests. Well, there are a variety of features that predict economic success in the Western world. The most outstanding of those are IQ, so that's straight intelligence, and intelligence is something like processing speed and working memory capacity. You know, there's still people who debate about the existence of IQ, but they're called fools, fundamentally. Because, well, look, I mean, there's absolutely no doubt that IQ is the most documented phenomena in the social sciences, except for one thing. There's only one thing I've ever seen that has been measured more powerfully and accurately, and that was the correlation between inequality across counties in the United States and male homicide rate, because that correlation is about 0.9, and that's just you never see that. The correlation between IQ and success, depending on how you measure it, academic success, learning speed,
economic success, success as a manager and administrator, success as an entrepreneur or creative agent, the correlation between that and IQ is about 0.5, which is about 2 to 3 times as powerful as the most typical next powerful order of effects that social scientists measure. So IQ is a walloping effect. So IQ is the first one. كي نقارنوا مع ايموشنال انتليجنس، ما ضرناش على التعريف تاع ايموشنال انتليجنس كيفاش يعرفوها بصح دوك نولوا منها. المهم كي نقارنوا بالافضل قدره على التنبؤ اللي داروها بناء على ايموشنال انتليجنس، الحاجه الاولى ما كانش بزاف دراسات قدروا يتنبؤوا، دراسات اللي قدروا يتنبؤوا بحوالي 3% 3 الى 4%. تما هنايا ديجا تستعمل اي كيو غادي تتنبأ ب 20% من الفاريبلز. كي تستعمل مفهوم تاع ايموشنال انتليجنس غادي تلقى بلي ميتعداش 4%. تما هنايا ديجا حاجه الاولى كي تقول باللي اي كيو ماشي هو انتليجنس، بصح كاين انواع مختلفه من انتليجنس اللي منها ايموشنال انتليجنس. تما هنا ديجا بديت تفيق بلي تقارن 20% ب 3%. مازال دوك نعاودو نقولوا ب 3% هذه تاع ايموشنال انتليجنس، اسكو بصح هي انتليجنس ولا حاجه اخرى، دوك نقولوا لها هذه. المهم ديجا هذه حاجه الاولى. كي نشوفوا ثاني نبغوا نتنبؤوا بالسكسس في الدومين تاع ايدوكيشن، يعني تاع النجاح تاع الطلاب ولا التلاميذ، ثاني غادي نلقوا اي كيو يتنبأ بالنجاح تاع التلاميذ. تما على حسب هذا المفهوم اللي درنا تاع الاي كيو نتنبؤوا بصوالح اخرين. تما هذه شي معناتها هذا المفهوم اللي از كونستراكتد اللي زعما حنا اخترعناه، ما اخترعناش غير هكاك شغل غير هكاك، اخترعناه على اسس يعني علميه. كي نبغوا نشوفوا الا كاين منه ولا ما كاينش منه، نلقاوه باللي من افضل اختبارات اللي كاينين في علم النفس. قادر يزيد يتطور مادام كما قلت هذه حاجه ابستراكت، تما دائما قابل للتغيير ولا للتطور. بصح المهم شغل رانا حاطين يدنا على حاجه، هذه الحاجه حنايا سميناها انتليجنس. علاش؟ خاطرش متعلق بقدرات معرفيه ومتعلق بقدرات على التحليل، انالوجي، الذاكره، الفهم، الاستيعاب، صوالح كيما هكا. هادو حنايا قلنا غادي نعرفوا انتليجنس بهذه القدرات، وكي سينا جربنا في الواقع لقينا باللي هو افضل تست تحصلنا عليه. تما هذه الحاجه اللي ناخذوها بعين الاعتبار قبل ما نقولوا باللي الاي كيو ما يعبرش على انتليجنس. قادر ما يعبرش على انتليجنس بطريقه مطلقه خاطر هو مفهوم يعني معقد، بصح هو افضل تعريف ولا افضل معيار عندنا بالنسبه للذكاء، وما يتقارنش كاع مع الايموشنال انتليجنس من حيث البريدكتيف باور اللي قلت باللي هي الحاجه اللي تبين لنا باللي النظريه تاعنا اسكو صحيحه ولا غير صحيحه. هذه ما اذا افترضنا انه هذيك 3 ولا 4% لقيناها على اساس ايموشنال انتليجنس، اذا افترضنا انه كانت فعلا ايموشنال انتليجنس. هذه ثاني نقطه اخرى دوك نعاودوا نقولوا لها. بس قبل هذه النقطه قلت باللي ما كانش دراسات بزاف اللي تنبؤوا اصلا بهذه النسبه تاع 3 ولا 4%. علاش ما كانش بالدراسات بزاف قدروا يتنبؤوا؟ خاطرش كاين واحد الحاجه في السايكولوجي، كاين واحد الفرع في السايكولوجي اسمه سايكومتريكس. سايكومتريكس هي يعني كتجيب مفهوم معين في السايكولوجي، كما في هذه الحاله نهضروا على اي كيو ولا نهضروا على اي كيو اللي هو ايموشنال انتليجنس. تما في الدومين تاع سايكومتريكس كتجيب مفهوم كما هكا اللي تكون قادر باش تميزيريه. هذا الدومين تاع اللي تميزيري هاد الظواهر ولا هاد الصوالح اسمه سايكومتريكس. IQ is valid في السايكومتريكس، بالك هو the most valid كاع في السايكومتريكس. مانيش عاقل مليح الوغ كو لحد الان ما قدرناش نديرو معيار نقيسو به emotional intelligence. تما it's not valid psychometrically speaking. بغض النظر عن هذه نعاودو نقولوا هذيك 3 ولا 4% اللي كنا نلقوها بناء على فرضية أنه كاين حاجة فعلا اسمها emotional intelligence، وهذه حاجة راح تخلينا نتنبؤوا ب3 إلى 4% من السكسس في مختلف المجالات، يعني socio-economically ولا في educational outcome ولا مجالات أخرين. المشكل هنا يوراه، المشكل هو سيكو مين نديرو كنترول تاع personality traits وتاع IQ، يعني كي نتحكموا في المتغيرات تاع personality traits وتاع IQ، هادوك النسبة اللي يتنبأ بها emotional intelligence تختفي. بمعنى آخر كي نجيبوا ناس عندهم نفس الاي كيو وعندهم نفس الشخصية بناء على بيك 5 تريتس يكونوا مختلفين فقط في الايموشنال انتليجنس، نلقوا بلي هذاك الفرق تاع ايموشنال انتليجنس ما كانش ميدي حتى فرق في التنبؤ بالمتغيرات تاع سوسيو ايكونوميكال سكسس. هذه شي معناتها هذه الصفه تاع ايموشنال انتليجنس اللي رانا نسيو نحدوها ونسيو نستعملوها باش نتنبؤوا بالسوسيو ايكونوميكال سكسس. هذه ماشي صفه جديده، هذه راهي داخله ثاني سواء في الاي كيو
سواء غير في الصفات تاع البيك 5. خاطرش كيما قلت when we control for personality traits and IQ هذيك الايموشن انتليجنس تولي عندها حتى معنى، تولي ما كايناش تختفي. Now, if you're a psychologist, and this is another thing every psychologist should be taught, if you want to discover something about human beings that hasn't already been discovered, the first thing you should do is make sure it isn't IQ and it isn't any of the big 5 traits. And psychologists almost never do that, because what happens is that if they control for IQ, so in a regression you'd say, okay, here's the thing I'm interested in predicting. You throw in IQ, you throw in the big 5, and then you throw in your dopey construct, and then you see if it can predict anything. And the answer is no. And so psychologists don't do it, because whenever they do it properly, it destroys their construct, and that makes them irritated. تما هذا ديجا دليل باللي هذا المفهوم تاع emotional intelligence is not real in sense، يعني مشي حاجة جديدة. حاجة هذه راها إما متعلقة بالاي كيو، إما متعلقة personality traits تاع بيك 5. دروك كي نديرو نزيدو نتاكدوا من هذا الهضره اللي قلتها دروك، اللي نروحو نشوفوا التعريف تاع emotional intelligence. المفهوم تاع emotional intelligence كي دار ولا مشهور على بها الناس يدافعوا عليه بزاف وكاع، خاطرش مشهور عند الناس اكثر من العلماء. علاش؟ خاطرش هذا المفهوم كي دار ولا popular بواحد الكتاب اللي يسموه emotional intelligence، يسموه كيما هكا الكتاب، داره جولمان هذا he is not scientist، إنما هو science journalist، أي صحفي في المجال تاع العلوم، صحفي كبير مشهور كاين ينشر في نيويورك تايمز وكاع، ودار هذا الكتاب تاع emotional intelligence. غادي نجيبو دروك التعريف تاع emotional intelligence ونسيو نشوفو من التعريف إذا كان حاجة جديدة ولا حاجة نعرفوها من قبل. I mean, like emotional intelligence or social intelligence. Yeah, I wouldn't. Why do you restrict it immediately? Emotional intelligence. Well, this is what people call it now. It is what in that sentence? emotional intelligence بصفة عامة تعرف بلي هي القدرة على التعرف على العواطف الذاتية يعني تاعك وتاع الناس تاني، و discern between different feelings and label them، يعني مختلف المشاعر تحس بهم، و management or adjustment of emotions to adapt in different environments، يعني تقدر تستعمل العواطف تاعك باش تنجم تتأقلم في مختلف المواقف الاجتماعية. هذه بصفة عامة emotional intelligence. دروك كيما قلت باش تكون هذا emotional intelligence real بغض النظر عن الجانب تاع السايكومتريك اللي قلنا اللي ما عندهاش فيه validity، غادي نشوفوا غير من خلال التعريف هل هذه حاجة جديدة ولا لا. باش تكون حاجه جديده اللي تكون منفصله عن الاي كيو، اللي يكون هذا التعريف تاع ايموشنال انتليجنس ما عندهاش علاقه بالاي كيو، واللي ثاني ما يكونش عندها علاقه بيرسوناليتي تريتس. دوك نولوا للاي كيو نخلوه من بعد باش نهضروا عليه اكثر. بالنسبه للبيرسوناليتي تريتس كي نشوفوا في الصفات تاع الشخصيه، هاد المزايا اللي كاينين في الايموشنال انتليجنس متعلقين بصفه خاصه بالصفه اللي كاينه في بيك 5، الصفه تاع اغريبلنس اللي هضرنا عليها في العدد اللي فات. الصفه هذه تاع اغريبلنس الناس اللي عندهم سكور فيها طالع وهما الناس اللي ينجموا يتعرفوا على المشاعر تاعهم اكثر من الناس الاخرين، يعني يفهموا المشاعر الذاتيه تاعهم ويحسوا بالمشاعر تاع الناس يفهموها. هذه الصفه اللي بيزيكلي اتس امباثي يعني تعاطف، اللي هي جزء كبير من الاغريبلنس. تما هذا التعريف تاع ايموشنال انتليجنس هي ماشي اشياء متعلقه بقدرات معرفيه بحته، وانما هي صفات داخله في الشخصيه اكثر من الذكاء. تما هنايا اللي قلنا نفرقوا بين الصوالح، اللي قلنا نفرقوا بين الذكاء وبين personality traits. emotional intelligence متعلق اكثر بالpersonality traits اكثر من الذكاء بحد ذاته. تما هذه غير الصفه تاع agreeableness اللي على بالنا ديجا باللي الصفات تاع البيك 5 يتنبؤوا بامور مختلفه، من بينها هاد الامور تاع success socio economically ولا في education وكاع. تما اللي نفرقوا بين personality traits اللي بالتاكيد غادي يمثلوا عامل في النجاح، وبين الذكاء. خاطر شكون غادي نبداو نسموا هاد الصفات تاع personality نسموهم ثاني ذكاء، غادي نطيحوا في مشكل تاع مصطلحات. تما اللي كانت agreeable نسميها emotional intelligence، ومن بعد تروح عند extraversion مثلا تولي تسميها social intelligence ولا كش عارفه كيما هكا. ومن بعد تروح conscientiousness اللي هي the second best predictor تاع socio economical success by the way، نسموها تاني another form of intelligence. ولا نروحوا تاني creativity نسموها another form of intelligence. إلا عندنا عدد لا متناهي من الانتليجنس، تما منكملوش كاع، كل ما نكتشفوا كاش سكيل ولا كاش حاجه عندها دور في النجاح نسموها انتليجنس. تما هنايا غادي نفقدوا كاع المعنى والمفهوم تاع انتليجنس. تما البسيكولوج هنايا شداروا قالوا لا، قالوا كاع هادو صوالح غادي نسموهم سوا سكيلز سوا بيرسوناليتيز.
وهذو الصوالح بطبيعة الحال غادي يكون عندهم دور في النجاح تاع الإنسان في مختلف الميادين. كما هاد الصوالح غادي يعاونوك في ميادين كما قادر ما يعاونوش في ميادين أخرى، ولا قادر يعاونوك في مواقف كما قادر ما يعاونوش في مواقف أخرى. بصح كي جينا في الذكاء شادنا حكمنا كاع هادو الصوالح اللي نجمو نسموهم أنواع تاع انتيليجنس، اللي هي نظرية كانت كاينة من قبل تاع مولتيبل انتيليجنس تيوري، بصح اللي هي يعني من المفهوم العلمي هي ماشي نظرية، يعني ماشي مقبولة. علاش؟ خاطرش عرفنا باللي ما كانش حاجة اسمها مولتيبل انتيليجنس، كاينة حاجة اسمها IQ، وفي الاي كيو عندنا واحد الحاجه سموها فلويد انتيليجنس. فلويد انتيليجنس اللي هي جزء من الاي كيو، ولا تاني يسموها جي فاكتور جنرال انتيليجنس، هي نعتبروها اللب تاع الذكاء. علاش نعتبروها كيما هكا؟ خاطرش كي شفنا هذوك انواع تاع الذكاء المحتمله، يعني سوشيال انتيليجنس، مش عارف واحد عنده ميوزيكال انتيليجنس، فيربال انتيليجنس، ماثيماتيكال انتيليجنس، ايموشنال انتيليجنس، كاع هاد الصوالح اللي قادرين ما يكملوش، قادرين كل يوم نختاروا وحده جديده خاطرش السكيلز ما يكملوش. شدنا لقينا هادو كاع ما بيناتهم كاين عامل مشترك، عامل متعلق بالقدرات المعرفيه، ماشي متعلق بالاحاسيس ولا بالانتويشن. ولا لقينا كاع الناس يتفوقوا في هذه المجالات بصفات متفاوته، بصح كاين واحد العامل معين عنده علاقه قويه مع هادو كاع اللي قادر نسموهم انواع تاع الذكاء. هذا العامل سموه جي فاكتور. هذا جي فاكتور اللي هو كما قلت نجمو نعتبروه لب تاع الاي كيو، حوالي 80% منه مرتبط بعوامل جينية، يعني مرتبط بالجينات. And it's bizarre because we find that cognitive traits and educational achievement are among the most heritable traits. You know, the kids in England are the most tested kids in the world. They have these national curricula and national tests that they take, at different stages in education. We find in the first year of school, literacy, numeracy, the things we teach in school are about 65% heritable. The differences among kids, even as they go into school, are very substantially due to genetic differences. Genetics of intelligence is a controversial subject, but the data are really quite clear. Genes are very important for intelligence. This is actually good news because in the 21st century, we understand that genes are not deterministic as much as they are probabilistic. ومرتبط تاني بعوامل فيزيولوجية بحتة، يعني مرتبط بواحد الصفات متعلقين بالدماغ، يعني على حسب الشكل تاع الدماغ والتحفيز تاع الدماغ تاعك اللي نشوفوه من الافاماراي وكاع نجمو نتنبؤوا بالمقدار تاع الجي فاكتور تاع اي بنادم. You know, there's this factor called the G factor, which is the central element of intelligence, and it seems to be associated with such things as head size and brain size relative to body and neural conduction speed and simple reaction time, like really basic physiological markers. What about gray matter integrity? Is there a measure of that? There are measures of gray matter volume, the thickness of the cortex, and some of these measures also are related to intelligence. Brain size is related to intelligence. Whether that correlation is due to more neurons, more densely packed neurons, more white matter, all of these things are being investigated with ever more sophisticated techniques. And the weight of evidence is emerging that these things seem to be predictive. Why they're predictive? That's kind of the next round of research. سوية هذه كانت بالنسبة للاي كيو والايموشنال انتيليجنس. دروك هذا العدد شغل غادي يكون مدخل لواحد الزوج مواضيع، يعني زوج مواضيع مفتاحية، خاطرش هذا المشكل تاع اي كيو ديفرنسز وتاع ايموشنال انتيليجنس مرتبط بالموضوع الاول تاع ذا اكستريم ليفت في البوليتكس. الساينتيفيك ديبيت هذا هو في الصح ماشي ساينتيفيك، هو في الصح يعني ايديولوجيكال ديبيت. دوك نسينا نهضروا على الرايز تاع اكستريم ليفت على شخصاري عندها علاقة بالدين، عندها علاقة تاني بالبوست مودرنست فيلوسوفي وكاع. تما هذا الموضوع غادي دخلنا في مواضيع اخرين. والموضوع الزواج تاني اللي متعلق بالاي كيو، والموضوع تاني تاع الدين بصفة عامة وتاع الاسلام بصفة خاصة.
هذا ديجا قلت بلي كاينه علاقه بين الاي كيو والتدين. تما غادي ثاني نشوفوا هذه العلاقه. غادي نهضروا اكثر من منظور دارويني. اليوم هضرناش بزاف على من منظور دارويني. تما غادي نهضروا على هاي اي كيو اذا كان ادابتيف ولا مال ادابتيف. تما هذا الموضوع غادي دخلنا في مواضيع واحد اخرين شغل مور انتريستين بالك على هذا تاع اليوم. هذا تاع اليوم كان غير شغل في سبيل زعما التفسير اكثر من السبيل زعما تاع موضوع شباب. سوية ذات واز ات. بالنسبه للعلماء اللي سمعتوهم يهضروا في هذا العدد هما جوردن بيترسون كلينيكال سايكولوجيست، روبرت بلومين مختص في الجينيتكس، ريتشارد هايرز اللي هو النيورو سايكولوجيست، وبوب تريفرز اللي هو ان ايفولوشنري بيولوجيست. تما جبت هنايا 4 تاع العلماء في مختصين في 4 تاع مجالات مختلفه وكاع متفقين على نفس الاراء فيما يخص الموضوع هذا. سوية ذات ات. نلقاكم في العدد الجاي. بيس. So the whole field is very exciting. A lot of new ideas, a lot of new technology, and this is not your grandfather's intelligence research. You know, with all kind of paper and pencil IQ test scores. Are IQ scores meaningful at all? Aren't they just biased? Those controversies are long gone. Long gone in your field, but to the general public, it's still a touchy issue.